دابا كنعانيو من المشاكل ديال الماء. كان في الاول ما عندنا لا بيران لا والو، كيعطيونا داك ال citerne كنسقيو به شوية واحد 4 ايام، تجي لك عاوتاني citerne كتسقي واحد 120 لتر ولا هكاك. السكينة كلها سكينه. دابا الساعة راه حيدوا لا الدواوير الجاوره لتيكلفت، كلشي محيدين ليه داكشي. وعندنا واحد البير هنا كنعانيو به، كنطلبوا شي بومبا ولا شي طاقات ولا شي حاجه، محفور هذه بشي عامين ولا اكثر. دابا راه كنتسنى من الله ومن المسؤولين، راه وصلتهم الهضره، راه ما كاين حتى والو. يعني حرما ومان إلا جفافنا إلا نشرن ولا. بالنسبة لهذا الدوار كيعاني بزاف من قلة الماء الصالح للشرب، حيث هذا الدوار ازيد من 74 compteur ما تيستافدوش على بعد 4 ايام. هذا يجيو لهم الماء ومقسم داكشي على الساكنه. ودابا راه كيعانيو من مشكل ديال الماء. ومن هذا المنبر نناشد جميع المسؤولين من اجل رد الاعتبار لهذه الساكنه، لان راه كتعاني من المشكل ديال هذا الماء اللي هو مادة اساسيه. شهر 1 دابا راه ما كاين لا شتا لا والو، الناس كتعاني، كل بنادم تيتسنى 4 ايام 5 ايام عاد يسقي. وكنتمنى من الضمائر الحية انها تشوف من هذه الساكنه، والسلام عليكم. حيدوا لنا ديك ال citerne اللي كتجينا بال détail، دابا راه ما بقى لا citerne لا البير لا والو. فهذا دوار توريرت، تقريبا 2 كيلومتر من ال centre ديال تاكلفت. هاد الناس هادو راه كيعانيو معاناة، واخا نهضر تانعيا ما غاديش نوصل الصورة الحقيقية اللي كيعيشوا هاد الناس. ملي كنهضروا على الماء راه ماشي بغينا ندوشو ولا نغسلوا الفراش، يا تيقلبوا غير هما غير على شربة ماء. راه كاينين وليداتهم تيمشيو للمدرسة موسخين، كاينين اللي عنده خمسة د المعاقين، كاينه اسره كتكون من 10 د الناس يلا تيسقيو ربعه ديال البواده. هاد الناس راه ما تيدوشوش، كاين اللي ما لقى غير باش يتوضا. لذلك هذه مناشده المسؤولين يعاونوا هاد الناس هادو. هذه منطقة قريبه لل village. هاد البير هذا راه تبلوكا تقريبا شي شهرين هادي، ما بقاوش كيستافدوا. عندنا مصدر واحد اللي كيستافدوا تقريبا هاد الدواوير كاملين، تقريبا ازيد من 200 سكنه هنايا كيديروا النوبة على هذا البير هذا. 4 ايام عاد كيسقيو، يعني اللي سقا كيمشي 4 ايام عاد غادي يسقي. دابا كنطلبوا من المسؤولين يديروا لنا طاقة لهذا البير هذا ويزيدوا يحفروا لنا شي بير باش هاد الناس لعل وعسى تستافد. هذا كتشوف راه ما فيه والو، راه شي شهرين ولا اكثر هذه باش خويا ال citerne. يعني حرما ومان إلا جفافنا إلا نشرن ولا.